يابا شلونكم؟ هاليوم راح اسوي لكم هاي الاكله اللي انتشرت انتشار جبار، واللي بسببها جبنة فتة خلصت من الاسواق او تقريبا خلصت. انا قدرت احصل وحده. هذه جبنة فتة راح نشيلها ونخليها بالصينيه مال الفرن. هسه راح نخلي فوقاها طماطة تشيري. انا راح استعمل نوعين، طماطة الصفراء وراح نخلي فوقها طماطة الحمراء. براحتكم، طماطة كبيرة هم نقدر نقطعها ونخليها تشتغل مليه شنو 100%. وهسه راح نخلي فوقها ربع طن زيت زيتون. كل ما كان زيت زيتون اكثر كل ما احسن. شيل الصينية، راح نحركها شوية حتى زيت الزيتون يتوزع على كل الطماطايات مالتنا. وهسه راح نشيلها ندخلها بالفرن. لا دقيقة يا فرن. تعال رجع تعال. اوكي، خليها هنا. خلي فوقها ربع طن ملح، وخلي فوقها نص طن فلفل اسود. هذه شيلها هسه وديها على الفرن. هسه بجدر جبار راح نخلي كمية كبيرة من المي. اوكي، ما حد شاف، غلسوا. نخلي بعد كمية ثانية كبيرة من المي. وهسه راح نخلي فوقها طن ملح، فوقها رشة وسط، وبعدين رشة صغيرة. ننتظره إلى أن يغلي تماما. هسه راح نجيب طاوة ونخليها على الطباخ. ملاحظة الطاوة مالتنا باردة، راح أخلي بها إيدي حتى تصدقوني. أوكي، هسه راح نخلي بها زيت الزيتون، وراح ننزل بها كمية اللوز مالتنا المقطع والمقشر. وهسه راح نحمس اللوز مالتنا على حرارة متوسطة أو قليلة همينة حتى شنو يبدي يتبخر من عنده كل الرطوبة ويصير عندنا لوز كريسبي. صار لونه أشقر، راح نشيله ونخليه بصفحة إلى أن يبرد تماما. بهالاثناء المي مالتنا بدا يغلي، راح نخلي بيه زيت زيتون. لا دقيقه، ما اكو زيت زيتون. هاي ما زيت زيتون كلاوات، اذا خليتوه هسه راح ما نستفاد من عنده ولا شيء. راح نذبه ويقول لك هاي الطريقه اخترعوها الايطاليين حتى يقشمون بها على الفرنسيين، حتى يهدرون اكبر كميه من زيت الزيتون حتى يرجعون يشترون من عندهم زيت زيتون. بطتكم اذا افتهمتوا علي شيء. المهم ما علينا، راح نخلي كمية الباستا مالتنا، بعدها نحركها شوية حتى لا تلزق وحدة باللخ. بعدين نغطيها ونخليها تطبخ تقريبا 10 إلى 11 دقيقة بحيث تصير عندنا آدنتي. على قولة الإيطاليين يعني تعلج شوية، مو كلش تطبخوا لي إياها عبالك تمن. حبش نسيت. نسيت الثوم. روح خليه ويا الطماطة والجبن. كل سنة ناسي لي فالشغلة. هسه راح نلبس الكف مالتنا مال الحرارة حتى ما تحترق ايدنا، ونروح نجيب الصينية مال الطماطة والجبن. ايوه عشان صارت تتخبل. راح نخليها على هاي مال الحرارة. اوبا لك شنو ما حد شاف. المهم راح نشيل كم حبة طماطة نخليهم على كاسة نستعملهم بعدين للتزيين. هنا أنا عندي ريحان فريش، راح أخذ من عنده شوية وأخليه فوق الترتيبات مالتنا. إذا ما عندكم فريش نقدر نستعمل أوريغانو أو بازل مجفف. طبعا احنا ما راح نسوي الطريقة الكلاسيكية نفسها اللي انتشرت كلش هواية، لأن أنا ما اقتنعت بيها وشفت الصوص مالتهم كان كلش مفصول ومتكتل. ايش راح أسوي؟ راح أجيب كاسة وأخلي بيها كل الكمية مالتنا مال الجبن والطماطة. وهسه راح نجيب البلندر. كافي يا ولد، لا تلعب، عندنا شغل. ايش تسوي؟ هلا مو صوجك سماك شيف. عفوم عليكم بي. المهم جيبوا البلندر مالتكم، ضربوا الصوص، طحنوه طحنا مبرحا بحيث يصير عندنا قوام كلش كريمي والنكهات مالتنا كلها تتمازج سويه، يطلع عندنا صوص يخبل. هسه راح نجربه. الطماطة اللي استعملتها بيها حموضة عالية. ايش راح نسوي؟ راح نجيب شوية شكر خليها بالصوص، نضربها بالبلندر، نذوقه. هسه تمام، النكهة مالتنا توازنت صارت تتخبل. راح نجيب لنا كاسة بيها مصفي، راح نسوي شوية تعزيل. تمام، هسه راح نجيب الجدر مالتنا وراح نصفي المركعونة نصفيها من المي. هسه راح نبدي ببناء الطبق مالتنا. راح نجيب صحن تقديم، راح نجيب المركعونة مالتنا، راح ناخذ من عندها شوية ونخليها داخل الصحن. خلي بعد. تمام. بعدها راح نجيب الصوص مالتنا ونخليه فوق الباستا. باع قوام شلون صار كلش حلو ويخبل. هنا عندي كم قطعة من الطماطم المشوية شلتها قبل ما أخلطها بالبلندر. هاي راح نستعملها ملاعيب مال عيد. راح نخلي كم قطعة على الوجه. هاي تنطي معلومة للزبون إنه هذا الصوص بطماطة. وعلى مود نلعب بالقوامات أكثر، راح نجيب اللوز مالتنا اللي حمصناه قبل شوية نخليه، راح ينطينا قرمشة تخبل. وهم راح نضيف فوقها كم ورقة من الريحان. إضافة من عندي راح أضيفها أني، واللي هي حبة البركة أو حبة السودا، تنطينا طعم يخبل ونكهة ممتازة. هذا الطبق مالتنا صار جاهز. هسه راح نجربه. يابا واخيرا صار وقت نجرب هاي الوصفة. قلبت الدنيا، كسرتها، ما خلت احد ما سواها. خلينا نشوف تاليها وياها. بس بعد القوام مال الصوص ضربناه بالبلندر كلش فكرة حلوة، كلش صار كلش كريمي. شفتهم بالنت القوام مالتهم كلش كان متكتل. طيبة، خفيفة، كريمي، نكهات بسيطة. حبة البركة جايبة هيج فد نكهة خيط.
جربوها وانطوني رايكم. شكرا للمتابعه، في امان الله.